Bien, alors في هاد la vidéo, alors غادي نحاولوا نعرفوا شنو الفرق ما بين la faune ou la flore. D'accord? La faune et la flore. الفونة والفلورا. D'accord? Alors, نحاولوا نديروا la définition de la faune et la flore. Alors, la faune, c'est l'ensemble des animaux qui vivent dans un écosystème. Bien, alors ملي كنقولوا la faune هي كنعنيو بها les animaux. D'accord? Alors ملي كنقولوا la flore, c'est l'ensemble des plantes. Les plantes ولا لي يعني الاعشاب اللي كاينين في واحد الدوله معينه دونك alors بالنسبه لا فون قلنا يعني سي l'ensemble des animaux qui vivent dans un écosystème. alors عندنا باغ اكزومبل مثلا au Maroc عندنا لي زابي النحل عندنا لي شيفغ عندنا لي تيغر النمور عندنا لي بروبي لا بونتير لو لينكس لو غاتيل لو شا دي سابل. داكور دونك هادو كيلكو انيمو اللي عندنا في المغرب. دونك هذاك كتسمى يعني la faune du Maroc, la faune. D'abord les gazelles, عندنا le chameau, عندنا le perdrix, le ganga, le vautour fauve, les faucons, le cheval, les chenilles, les cigognes, l'aigle royal, ainsi de suite. Donc عندكم بالنسبة لتما عندكم ترجمة هي à côté. Donc هذا كتسمى لي la faune. la faune. عندنا لو فو دو كاب اللي هو طائر الأطيش. عندكم لو موانون دوميستيك كور العصفور. عندكم لي تورنو انيكولور اللي هو الزرزور. لو بريون دو سهارا درسة منزلية. لو ميغ نوار ولا طائر الشحرور ainsi de suite. دونك هذا حتى هي يعني في بارتي دو لا فون du Maroc. très bien. نكملوا. دونك عندكم هنا إلا لاحظتوا عندكم هنا الماكاك دو بربري ولا قرد الزعطوط كيتسمى قرد الزعطوط ولا الماكاك البربري. عندكم لو لابان. عندكم لو ليفر دو كاب الارنب الصحراء. لو ليفر دي سافان ارنب سافانا. لو بور ايبيكريت الشيهم. ليكوري دو بربري ولا السنجاب البربري. ليكوري فويسور ولا السنجاب الارضي. جيربواز ليغو دو مغرب ولا كيتسمى اليربوع. لو غا ايبينو الفأر الشوكي. لو غوندي دو لاتلاس كيتسمى القوندي. لو غوندي دو ديزير قوند فالي. دونك هادو كيكو زانيمو اللي كيعيشوا في المغرب. دونك هذا كتسمى لا فون. نكملوا. دونك عندنا لي غيسون اللي هو القنفذ. عندنا لاكسونتور ولا البان هو القطروس. عندنا الوات القبرى. لو تور دي بالون بالحمام الحبشي. والنعامه لو طريش. الوغ بالنسبه هنا عندكم لي غون غارد بوف. لو بيجون بيزي. لو بولبول دي جاردان. لا تورتوريل تورك. لو فيردريي. لو مارتينيبال. لي شوكا دو تور. لا فوفيت. لا بيلونكوسيفال و لو جيلون. دونك هادو غتحاولوا تقلبوا الترجمه ديالهم. داكور ça ce sont des ça fait partie de la faune du Maroc. مزيان. دابا ندوزو لا نونسيون الثاني اللي هو لا فلور. الوغ الفلورا هو متعلقه كل ما يتعلق ب يعني بالنباتات الاشجار الى اخره. مثلا عندكم لورونجي شجره البرتقال. كليمونطونيي. لو ليفيي. بوميي. البرونيي. فيني. نوايي. لارغانيي. دونك هادونا بارمي يعني لا فلور دو ماروك. داكور. الوغ نكملوا. الوغ نشوفوا يعني دوطخ éléments qui appartient à la flore du Maroc. Donc عندكم par exemple عندكم الكبار لو كابخيي. لو سافرون الزعفران. لا فيرفين راعي الحمام ولا كتسمى يعني اللويزا. لافونت الخزامه. الجاسمين. السيتروني. لو روماران. لو طان الزعتر. الصوج المريميه. لو كوما والكمون. داكور هادو سو سون دي يعني لي بلونط اللي كاينين في المغرب. هادو كيتصنفوا بارمي لي بلونط ميديسينال يعني الاعشاب الطبيه. داكور. الوغ قاتلكم واحد البارتيه في هاد لا فيديو هادي. دونك عندكم هنا لوريغون زعترا. لو كوريوند القزبره. لوريي غوز. لو فينوي. المارجولين ولا المرد الدوش. البازيليك. داكور هنا كتسنى المرد الدوش. المرد الدوش. المرد الدوش. الحبق. البازيليك. لو بان الصنوبر. كاموميل بابونج ولا لارمواز عشبة النار. دونك هادونا بارمي هاد لي بلونط هادونا كيكونوا كاينين في المغرب. بيان سور كاين دوطخ بلونط كاين. دونك هادي عطيتكم غير فكره على شنو كنعنيو بلا فون ولا فلور. الفونا والفلورا اللي عندكم في المقرر ديال التاسعه. لا فون اي لا فلور.